قبل كنت اتمنى اخدم بهالطريق. الامام الحسين ما قصر، هو الطبيب، هو يريدنا نخدم بهالطريق، لذلك خلانا هنا. أول ما قمت أمشي فرحت لأن عرفت راح أخدم الزوار. أجيب 5 الصبح، ألقى عمام مسوين ريوق، أبدأ أوزع وياهم للزوار. أجيب خبز أحط على السفرة وخضرة ولحم وتمن. أول ما جيت لقيتهم يخدمون وأخدم وياهم. على فطرتي لقيت حب الحسين بقلبي، لقيته يم أهلي. أبقى 10 أيام لحد آخر زار، يوم 16 معزب، وراء الخدمة أروح ماشي لكربلاء. أعشقه كلش الإمام حسين.